بونجور لي زامي، بغيتي ما يجيكش الملل وانت تتقرا او تتسمع الفرنسي واخا، واجي بعدا نعرفوا شويه علاش تيجيك الملل في القرايه، حيت تتقرا او تتصنت او تتفرج في شي حاجه اللي نتايا ما عجباكش، فاوتوماتيكمون غادي تحس بالملل ويجيك النعاس. فخاصك تقرا شي حاجه اللي نتايا تتبغيها. غادي تقول لي دابا انا راسي قاصح ما تنبغيش نقرا، ما تنحملش انا الفرنسي كاع انا نهائيا. ففهمتك، يعني هو حل ودنك، قرا شي حاجه اللي تتلقى فيها الذات ديالك او تتشابه مع الواقع ديالك او تتشابه مع الافكار ديالك ومع الاحلام ديالك. بمعنى حاول تلقى واحد النقاط مشتركه ما بينك وما بين الفرنسي. يعني واخا ما تكونش تتبغيها، خاصك ولا بدا تلقى واحد التقاطعات يعني ما بينك وما بين الفرنسي. بمعنى دابا نتايا خاصك تعلم الفرنسي، خاصك تعلم ليها ولا بدا، وربطها مثلا بشي هوايه، مثلا ربطها بشي رياضه، بالكره مثلا. يعني مثلا تفرج في ماتشات بالفرنسي، قرا داك الشيء اللي متعلق بالكره قراه بالفرنسي، وهنا بحال تلعب على النفس ديالك وتتلعب عليها. يعني فهمتي، يعني ربط اللغه بداك الشيء اللي تتبغيه نتايا. بحال الشكل ديال مثلا ديال الطفل اللي ملي تيكون صغير مثلا ما تيبغيش يشرب الحليب او ما تيبغيش ياكل شي حاجه، يعني تيخلطوها بشي حاجه اخرى باش ياكلها. يعني هذا هو ديال الفكره. بون، فهاد الفيديو غادي نشوفوا واحد القصه فرنسيه ديال واحد المراهق حرق من غينيا كوناكري لفرنسا، حرق بلا اوراق بلا حوايج، داز على مالي المغرب اسبانيا حتى وصل لفرنسا. فهذه قصه واقعيه تتحكي الالم، تتحكي الصراع من اجل البقاء. نشرها موقع انفو ميغرون. Et voilà, je vous souhaite une bonne écoute. En Guinée, c'est pas comme ça. J'ai pas l'habitude de tout ce froid. J'ai mal partout. Vrinia, en Guinée, Vrinia, ماشي بحال هكا. C'est pas comme ça. J'ai pas l'habitude de tout ce froid. أنا ما متعودش على هاد البرد كامل. J'ai mal partout. عظامي كلهم تيضروني. Cette nuit-là, avec la neige, on m'a donné une chambre d'hôtel pour une seule nuit. في هاد الليلة هادي cette nuit-là ومع الثلج عطاوني يعني الناس في واحد الغرفة في الأوتيل. On m'a donné une chambre d'hôtel. عطاوني الناس في غرفة في الأوتيل ولكن فقط ليلة وحدة pour une seule nuit. Le lendemain ولا غدا je suis reparti à la rue. ولا غدا خرجت في حالتي للزنقة. La plupart du temps, يعني أغلب الأوقات la plupart du temps je suis dehors. في أغلب الأوقات أنا دايما على برا، دايما عايش في الزنقة. vers la gare de l'Est وتنكون حدا محطة القطار de l'Est. sous une tente quechua qu'une association m'a donnée. وتنعيش في واحد لا طونت، في واحد الخيمة، تنعيش في واحد لا طونت صغيرة de la marque quechua اللي عطاتها ليا واحد الجمعية. qu'une association m'a donné. Souvent, je n'arrive pas à dormir. وغالبا ما تيجينيش النعاس. Je n'arrive pas à dormir. J'ai trop froid. علاش ما تيجينيش النعاس؟ حيت فيا البرد بزاف، فيا الموت ديال البرد. Quand ça arrive, je vais marcher. ملي تيشدني البرد مزيان تنتحرك شويه، تنتمشى باش الدم يجري في العروق ديالي. Ça m'aide à décongeler. باش ما نجمدش. Ça m'aide à décongeler. Sinon, mes pieds sont congelés. وهي ما تحركتش الرجلين ديالي غادي يتخبطوا، غادي يجمدوا. Sinon mes pieds sont congelés. C'est compliqué les pieds ici. وراه الرجلين ديالي راه هما اللي هازيني في الغربه. Il faudrait que je change de chaussures. خاصني ولا بدا نبدل الصباط ديالي. Je pense يعني تنظن خصني نبدل الصباط ديالي. J'ai une bonne paire de Nike. عندي واحد نايكا يعني جبتها معايا. J'ai une bonne paire de Nike. Mais je les porte depuis trop longtemps. ولكن شحال هادي باش كنت تلبسهم. Je pense. وهذا الشيء اللي تيبان. Elles me font mal maintenant. ودابا ولاو تيضروني هاد السبال ديال النايك ولا تضرني في رجليا. Après la neige, il a continué à faire très froid. ويعني واخا يعني الصب الثلج باقي الموت ديال البرد، باقي السم ديال البرد. Il a continué à faire très froid.
La nuit suivante, je suis allé dans un bus de nuit. الليلة اللي من موراها, la nuit suivante, مشيت في واحد الطوبيس بالليل. Je suis allé dans un bus de nuit. مشيت في واحد الطوبيس بالليل. Je prends n'importe lequel. يعني أي طوبيس اللي بالية تنركب فيه باش نسخن. Je prends n'importe lequel اللي بالية تنركب فيه. Je monte dans le premier bus qui se présente pour avoir chaud. يعني الطوبيس اللي بالية قدامي تنركب فيه باش نسخن شوية. يعني pour avoir chaud. Cette semaine, j'ai fait un test Covid. فهاد السيمانة دوزت التست ديال كوفيد. Parce que j'avais mal au cœur. حيت حسيت بالقلب ديالي تيضرني. Dans les poumons et parce que je tousse beaucoup. وتنحس بالألم في الرية ديالي. Dans les poumons وتنكحب بزاف. Je tousse beaucoup. C'est MSF يعني médecins sans frontières يعني أطباء بلا حدود هما اللي كيما envoyé dans une pharmacie هما اللي صيفطوني لواحد الصيدلية dans le nord de Paris. صيفطوني لواحد الصيدلية باش ناخذ الدواء. Je suis content. أنا فرحان. Le test est négatif. يعني وخرج الحمد لله التست négatif. يعني ما فيهاش كورونا. C'est vraiment une bonne nouvelle. وهذا هو أسعد خبر بالنسبة لي. J'étais très stressé par ça. كنت معصب ومقلق بسبب هادشي ديال كورونا لا تكون فيا ولا شي حاجه. Je suis juste malade. انا فقط غير مريض بالرواح وصافي. C'est le climat qui dégrade mon corps. المشكله هو هذا الجو ديال هذا البرد ديال فرنسا هو اللي هلكني في الصحه ديالي. انا ما مولفش هذا البرد بزاف. Mentalement, je ne vais pas très bien. وحتى الكانه ديالي ما بقاش عندي بسبب البرد. Je ne vais pas très bien. Physiquement non plus. وحتى جسميا وجسديا تهلكت مزيان. Tout ce dont j'ai besoin, c'est un endroit où rester, un endroit où dormir. والحاجه اللي بغيتها يعني الحاجه الوحيده اللي بغيتها هي شي دار فين نجلس وفين نعس وفين نبات. J'ai rencontré une avocate. تلاقيت بواحد المحاميه. Elle m'a aidé. عاونتني. Elle m'a dit d'attendre mon acte de naissance depuis la Guinée. وقالت لي نتسنى حتى يوصلها العقد الازدياد ديالي من البلاد ديالي اللي هي غينيا. Quand je le recevrai من نتوصل به quand je le recevrai je pourrai من غادي نتوصل بالعقد ديال الازدياد je pourrais demander à être protégé. نقدر نطلب لك الحمايه من المراكز ديال الحمايه ديال الطفوله. Enfin, c'est ce que je crois. وهادشي اللي تيبان ليا. Enfin, c'est ce que je crois. Je pourrais avoir un endroit où dormir. وديك الساعه نقدر نلقى شي بلايصه فين نبدا نبات وفين نبدا نعس. Le plus dur, c'est ça, ne pas avoir un endroit où dormir en attendant de faire les procédures. فأصعب حاجة هي هذه، هي أنك ما تلقاش شي بلايصة فين تنعس بيدمان en attendant بيدمان تكمل الورقات ديالك ودير هادشي الإجراءات ديال التسوية الوضعية. Ça fait 3 semaines que je suis là. وأنا هذه 3 سيمانات باش حطيت رجلي هنا في فرنسا. Le soir, je vais voir une وفي الليل مشيت نشوف واحد l'association. Je vais voir une association. Je ne sais pas son nom. ما عرفتش الاسم ديالها. Je ne sais pas son nom. Ils sont très gentils. يعني ظريفين بزاف. Mais ils ne trouvent pas de place pour nous. ولكن ما لقاوش ليا البلاصه فين يحطوني انا في هذا الملجأ. عندهم بنادم كثير. Ils nous donnent des tentes. وعطاونا غير des tentes. يعني باش نباتوا على برا وصافي. Je sais que je ne suis pas prioritaire pour être logé dans les centres d'urgence. يعني أنا ما عنديش الأسبقية. Je ne suis pas prioritaire. ما عنديش الأسبقية. كاينين الناس اللي قبال مني. أنا ما عنديش الأسبقية باش نسكن في هاد الملاجئ. Dans les centres d'urgence. يعني في هاد المراكز ديال الإيواء. Il y a beaucoup de familles. كاين بزاف ديال العائلات. D'enfants وديال الدراري. C'est pas facile. شي ما ساهلش. Les associations doivent s'occuper de tous ces gens avant moi. وخص هاد الجمعيات يعني تقبل هاد الناس كاملين قبال مني انايا حيت هما سابقيني. La journée, je vais dans les locaux de MSF, Médecins sans frontières, dans le nord.
يعني في نهار بنهار مشيت لعند هاد الاطباء بدون حدود في الشمال. جو بوز افوار لو ويفي دابا، يعني هناك تلقى بعدا الويفي، تلقى لا كونيكسيون ويفي وتنتصل بالعائله ديالي وبالناس اللي تنعرف. سي كوم سا كو جاريف ا فو كونتاكتي، وهكا باش قدرت نتصل بهاد الجمعيات وبهاد الشيء، ا كونتاكتي ما فامي، وباش نتصل كذلك بالعائله ديالي او بيي. سينون كون جو سوي با لابا جو مارش توت لا جورني il n'y a rien à faire. حتى ما مشيتش لهاد البلاصه ديال الاطباء بلا حدود، يعني ما نلقى ما ندير، غادي نبقى ندور في الزنقه، نبقى ندور في الخوا الخاوي وصافي. جو مارش توت لا جورني، تنبقى غادي تنتمشى وصافي باش ما نجمدش بالبرد. il n'y a rien à faire، ما كاين ما يدار. Les gens de MSF m'ont donné des caleçons et des chaussettes. يعني والناس ديال MSF يعني الاطباء بلا حدود عطاونا يعني ملابس داخليه وعطاونا تقاشر. Je les mets dans mes poches ودرتهم في الجيب ديالي. Je ne sais pas où trouver des douches، ما عرفتش فين نلقى فين غندوش، ما عرفتش فين غادي ندوش. Je ne sais pas trop non plus où trouver à manger en dehors de MSF. يعني ملي تنخرج من هاد البلاصه ديال الاطباء بلا حدود ما تنعرفش فين نجلس ولا فين نتغدى ولا شي حاجه. انا صافي تنعرف هاد البلاصه وصافي. À Paris au tout début je suis resté avec un groupe، ومني كنت في باريس بقيت مع شي ناس وصافي، مجموع مع واحد الجروب وصافي. سيتي بيان وكانت بعدا كانت الامور بخير. puis ça c'est mal passé، ولكن الامور واخا داكشي ولات صافي تكفسات وصافي تكرفصات القضيه. un matin après avoir dormi à la gare de l'Est، يعني واحد النهار منين نعست في لا غار دو ليست، je me suis réveillé et ils avaient volé mon sac. وفواحد النهار يعني ملي كنت ناعس في هاد المحطه ديال التران، هاد لو جروب اللي كنت معاهم سرقوا لي الصاك ديالي. ils avaient volé mon sac، سرقوا لي الصاك ديالي. j'avais plein de papiers، كان عندي فيه كاع الوريقات ديالي. de rendez-vous avec les gens de MSF، وكان عندي فيه حتى داك المواعيد ديالي مع الناس ديال اطباء بلا حدود. je n'ai pas demandé à MSF un nouveau sac à dos، يعني ما حاولتش نطلب منهم يعطوني شي sac à dos حيت ما غادي ندير به والو، حيت الاهم مشى ليا. ça sert à quoi quand on n'a rien à mettre dedans، حيت ما عندي ما ندير فيه، مشى الساق مشى كلشي. actuellement je suis avec une seule personne، وحاليا دابا انا مع واحد الدري قدي، un jeune de mon âge et j'ai confiance en lui، يعني ولي تنثق فيه، ويعني ودري بحالو وقدي وتنثق فيه. c'est dur parce que la gare de l'Est، ويعني قضيه قاصحه يعني في هذه المحطه ديال ليست. il y a parfois la police qui vient، كاين بعض المرات البوليس تيجي، مرات تيجي البوليس. donc on se cache، حنا تنبداو تنتخباو من لهنا لهنا. on attend qu'il parte، تنتسناو تيمشيو في حالاتهم عاوتاني عاد نخرجوا. il nous demande souvent، وتيطلبوا منا بعض المرات دو با ريستي لا، وتيطلبوا منا البوليس باش ما نبقاوش في المحطه ديال التران. il y a des policiers très gentils et d'autres agressifs، كاين بوليس اللي ظريف très gentil، وكاين وحدين اخرين اللي اغريسيف يعني شويه تيكونوا قاصحين وخايبين. il y en a un qui a pris ma tente et qui l'a jetée à la poubelle، وكاين واحد البوليسي اللي شد لا طونط ديالي وجمعها ولاحها في الزبل. qui l'a jeté à la poubelle. hier la police nous a dit de partir، البارح البوليس جا عندنا وقال لنا نمشيو في حالتنا. on a trouvé un autre coin un peu caché où il y avait des CDF mais il non، يعني البارح جا عندنا البوليس وقالوا لنا نمشيو في حالتنا. مشينا واحد البلاصه تخبينا فيها عند لي SDF mais ils n'ont pas voulu، ولكن ما بغاوناش، يعني الصراحه ما بغاوناش نبقاو معاهم. qu'on reste avec eux، ما بغاوناش نبقاو معاهم. alors on est monté dans un bus، من مورا هادشي طلعنا في واحد الطوبيس. alors on est monté dans un bus، طلعنا في واحد الطوبيس. j'ai un peu peur maintenant، ودابا الصراحه ولات فيا الخلعه، وليت خايف maintenant صافي وليت خايف. j'ai peur de mourir dans la rue، وليت خايف لنموت في الزنقه بسبب البرد. personne ne peut résister au froid، حتى واحد ما يقدر يصبر لهذا البرد هذا، راه بزاف.